لو كما يقرا يا مسا بجمره ليون انا ማርያም ደብረ ሱርቲ ሙላዳ ንግስተ ሰባ ንግስተ ህንድች ይዝኸባብዚ በዓል ልደታ ለማርያም ምክንያት ብምግባር ኢና ኣብዚ መፅና ዘለና وري هدري عندها أكم سا ملي آدم نديو لحن تقولي إذا يورد ما أسألنا أفتى ورد في بحر يشوف فين فين أنا علي لو أسمع علم كيف أنا أصلا ترى عارف